السلام عليكم الاصدقاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كما شفتوا في العنوان والصورة المصغرة، غادي ندوي لكم في هذا الفيديو على احسن منهجيه تقدروا تعتمدوها باش تجيبوا ان شاء الله احسن نقطة ونجيبوا ان شاء الله 10 على 10 في ال production écrite. Alors قبل ما نبداو هذا الشرح ديالنا، نزلوا دابا تابوناو في la chaîne وفعلوا الجرس وديروا like وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وبسم الله نبداو. بالنسبة la production écrite، كما تنعرفوا كاملين الاهمية ديالها، فهي على 10 على 10 في نقطة الجهوي، يعني مهمة بزاف. اول حاجة بغيت نقولها لكم هي واحد المشكل اللي كيوقفوا عنده بزاف ديال الناس واللي كنت وقفت عنده انا شخصيا، هو المشكل ديال اش من plan باش غادي نخدم. بالنسبة les plans، راه ما كاينش فيهم مشكل، كتختار واحد ال plan كتبقى تخدم به دائما. راه فاش كيعطوك ال sujet في ال production écrite في الجهوي، ما كيقولش لك باش من plan غتخدم، كيعطيك واحد le sujet اللي تقدر تستعمل فيه اي plan انت بغيتي. وانا كنصحكم باش تعتمدوا le plan simple باش تضمنوا نقاط مزيانين وما ديروش بزاف ديال الاخطاء، لان ال plan dialectique كيطلب بزاف ديال الكتابه، وباش ما انت كتكتب وكدير les fautes d'orthographe اللي غيضيعوا لكم بزاف ديال النقاط. Donc اعتمدوا ال plan simple اللي باين باين بزاف كيفاش غادي ديروا. هاد المنهجية ديال اللي غنشرح لكم راه فيها plan simple. يلا دابا نبداو. Bon، مثلا ناخذ واحد l'exemple، انا هنايا عطيكم غير المنهجيه، alors غنعطي واحد l'exemple باش نفهمو مزيان. مثلا ناخذ l'exemple ديال la violence، مثلا le sujet ديال la violence. Alors فاش كنبيو نديرو المقدمه، اما كنديرو la définition، si مثلا عندنا شوية français مزيانه وقدرنا نحفظوا شي تعاريف راه مزيان، كتعاوننا بزاف في المقدمه، ونديرو واحد définition لهذيك الظاهرة اللي عطينا، d'accord؟ اولا غنديرو actuellement certaines personnes pensent que مثلا la violence، donc مثلا la violence est un acte juste ولا injuste، يعني على حساب انت شنو غتاخد، d'accord؟ غتقول juste يعني عادل او لا غير عادل، المهم juste ولا injuste. ولا عرفتي هنايا تقدر تستعمل اي expression بغيتي، مثلا mauvaise، مثلا تقدر تستعمل بزاف ديال les expressions، alors que d'autres croient le contraire. خصني نوقف عند هاد النقطة هادي ونقول لكم واحد l'information. هنايا بزاف ديال الناس كيسحب ليهم باللي هاد المقدمة هادي كثيره، alors غيديروا لنا حاله غيش ولا شي حاجة بحال هكا. Non، هادي راه المقدمة ولا المنهجية اللي معتمدها، يعني المقرر حاطينها هكذا، يعني اي واحد يقدر يحطها، ما عندناش مشكل. داكشي ديال النقلة راه تيكون باين، نتوما راه تقدروا تغيروا، مثلا هاد actuellement تحطوا شي حاجة اخرى، certaines personnes pensent que ديروها، ماشي مشكل، خليو هادشي كيما هو، ما كاين حتى مشكل. هاد croient تبدلوها pensent que، ما كاين حتى شي مشكل. اولا كاينه واحد ال méthode اخرى في المقدمه، تقدروا مثلا داك ال sujet اللي غيعطيوكم في الامتحان تقلبوه، تعرفوا غير داك نص الموضوع اللي تيعطيكم في الامتحان ال régional، تعرف كيفاش تقلبوه وتقادو مزيان وتحطوا ليهم عادي، ما كاين حتى شي مشكل. Donc ندوزو les questions، نكتبوا alors هاد la question، هادو هاد جوج questions اللي عندنا هنايا تقدروا تحطوهم، ما كاين حتى مشكل، تهزوهم كما هما وتحطوهم. Alors نقدروا نقولوا laquelle des deux points de vue semble le plus raisonnable؟ اينا وحده في هاد les points de vue، يعني واش juste ولا يعني واحد الناس اللي كيفكروا باللي راه مثلا la violence elle est juste ou bien injuste، شكون فيهم اللي le plus raisonnable؟ او لا هادي اسهل سؤال تقدروا تحطوه، يحط اي واحد. Faut-il alors être pour ou contre ce sujet؟ Alors واش نقدروا نكونوا مع او ضد هذا الموضوع ولا ال sujet؟ ايوا alors في العرض، بالنسبة للمقدمة راه تقدروا ديروها في ال plan simple وال plan dialectique، ما كاينش مشكل. فين كيكون الاختلاف هو في العرض. العرض في ال plan اللي هو simple كتبدا personnellement، كتقول je pense que، كتقول لنا شنو هو الراي ديالك نتايا وكتعلو كتعطينا les arguments. بالنسبة لل plan dialectique، on ne dit pas personnellement، ما كيبانش الراي ديالك نهائيا في العرض، كتجي direct كتقول il y a des personnes qui pensent que مثلا راه la violence juste، وتعطينا les arguments، وتجيب تاني الراي المعارض وحتى هو تعطينا les arguments. هادشي اش كنقول لكم شوية صعيبه. حيتاش كتعطي des arguments على الاراء بجوج، ماشي بحال انك تعطي les arguments على راي واحد، كتكون سهلة شوية مقارنة بانك تعطيها على جوج اراء. ايوا في ال plan dialectique عاد تقدر في الخاتمة تجي تقولنا personnellement انت مع من متفق، d'accord. بالنسبة لل plan simple حنا غنشوفوا شنو غنديروا في الخاتمه. Personnellement, je pense que مثلا la violence est un acte، واحد الفعل، ولا est une chose الا كان مثلا شي حاجة اخرى. تقدر تستعمل acte على حسب شنو هو ال sujet، ولا est une chose bénéfique ولا néfaste، يعني مفيد او لا العكس، يعني واحد الحاجة اللي مفيده. يعني bénéfique تقدر تجي مع موضوع اخر، ماشي كاع ممكن يكون ال violence، يكون شي موضوع اخر نقولوا بلي داك الحاجة راها مفيده، اولا نقدروا نقولوا العكس يعني néfaste، او نقولوا هاد الحاجة راه humaine ولا inhumaine، يعني انساني ولا غير انساني. انت كتاخذ غير شي واحد l'adjectif من هادو كتحفظو، تقدر تحطو لنا كاع في المقدمة وتعاودونا، ولكن مزيان تنوع ماشي مشكل. Voilà, pour plusieurs raisons، لعدة أسباب. يعني إلا قلتي لنا بلي la violence واحد الحاجة اللي inhumaine، غير إنسانية، غتقولنا pour plusieurs raisons. D'abord ها علاش وها علاش وها علاش، ensuite ها علاش وها علاش وها علاش، par ailleurs. تقدر يعني هادو كتبقى غير كتزيد لهم باش تقولنا واحد 4 arguments. مزيان يكون 4 او غير 3 ويكونوا سليمين من الاخطاء الاملائيه. زائد انكم ما تنساوش l'exemple، حاولوا انكم بعدا واحد l'argument من هادو تزيد تدعمها بواحد l'exemple، كيكون مزيان داك l'exemple كيبين باللي راه سميتو. ولكن الا بان لك راسك كدير فيه الاخطاء الاملائيه بلاش، تفاداو ما امكن الاخطاء الاملائيه، واخا تكتبوا غير شوية وما ديروش اخطاء املائيه راه تيعطيوكم النقطه. Pour conclure, on ne peut pas nier que. مثلا كيفاش غادي تقول هاد on ne peut pas nier؟ كتعني ما غاديش نكرو باللي مثلا la violence، قلنا مثلا حنايا باللي راها واحد الفعل اللي هو inhumain، يعني غير انساني. ولكن نجيو مثلا في الخاتمة نقولوا on ne peut pas nier، ما يمكنش نكرو بلي احيانا la violence كنضطروا ليه باش نديرو شي حوايج ولا هذا، مثلا نضطروا ليه مع دوك المجرمين ولا دوك البسيكوباتيين وداك الشيء، ما كيتنفع معاهم العنف باش تقدروا مثلا يعني تشدوهم. وهادي وتعطينا تزيدها بواحد l'argument. بالنسبة للخاتمه تقدر دير فيها اي حاجة بانت لك، تقدر دير فيها نادي واحد العبارة تجيني ساهله ديما on ne peut pas nier باش نبين الراي الاخر. يعني مثلا انت راه هنايا كنتي معاه وداك الشيء، تجي تقول لنا في pour conclure هذاك الراي الاخر، يعني المعارض، راه واخا هكاك راه ممكن تاني هكا وهكا وهكا.